للضيف واجب في صحيح البخاري، والمواجب الضيوف التراحيب. أفرح فرحكم وتشرف وماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا هاجسي بعد السنا والمساري، جمل بحفلة لدعون المواهب. مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب. لصدت من دون الرفيق انتحاري، كيف اتعذر لزهمني على الطيب، كيف اتعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجب ضاري، أقف مواقف الوفا للمواجب. للضيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب الضيوف التراحيب. أفرح فرحكم وتشرف وأماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليالي الغياهيب. وعدات وابل مليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي. واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب تنبر يا حعود الجماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. ترحيب تنبر يا حعود الجماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. يا هاجسي بعد السنا والمساري، جمل بحفلة لدعون المواهب. مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب. لصدت من دون الرفيق انتحاري، كيف اتعذر لزهمني على الطيب، كيف اتعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجب ضاري، أقف مواقف الوفا للمواجب. للضيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب الضيوف التراحيب. أفرح فرحكم وتشرف وأماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليالي الغياهيب. وعدات وابل مليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي. واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب تنبر يا حعود الجماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. ترحيب تنبر يا حعود الجماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. يا نجمة الصبح من وجهك يكشف الظلام، وسامر الليل يكتب فوق مطويته. يا نجمة الصبح من وجهك يكشف الظلام، وسامر الليل يكتب فوق مطويته. حتى لو انه عشان الوضح يبغى ينام، وش يدره من اخاوي حرب ويبيته. يا بن جريج ما دامك تنتخي ما تضامن، ينتخي في جذع يبشر بماريته. الحمل صفصاف ريشه مثل ريش النعام، ميل عقالك على شماغ طاقيته. الطيب ما ينتهي عند الرجال الحشام، عند الردي بس منتهي صلاحيته. سلام يا حرب في سنة حلول السلام، قبل وجوب الكلام وقبل برقيته. أنتم أهل الخيل وأهل السيف وأهل الجهاد. أضيافكم من شيوخ القوم فيه ازدحام، ريف لضيفانه وريف لطرقيته. يا ما ذبحتوا من البل والغنم للكرم، يا ما ذبحتوا عقيد دون منقيته. ما كل حربي ذخيرة كل حربي حزام، لقام شمان بنات الريح جنبيته. لطار ستر العذارى واشهب الطير حام، شاشم بنات النشامة من فروسيته. ستر له اليوم ميراد الجماجم حطام، لجنب الشيخ عن ربع وجاهيته. انقيل مجنون حرب عيش عكس النظام، ان كان جن السطر يا طيب جنيته. انتم قبيلة فخر وانا علي الحرام، للابت تفقد الرجال عفويته. هيلا خذت نجد بالشلفة وحد الحسام، خيالة البوش ودهات ورجليته. قدامهم كل حر يصير مثل الحمام، ينسى طناخات بني عمه وشخصيته. نجد العذية على صدر العتيبي وسام، لو ينتحر دونها من ضمن حقيته. فيها الجنايز نطل قدام نطل العظام، دواهي الترك وشيوخ العرب ميته. اظفر بحلف القبايل وافتخر بالكلام، والحرب يعتيبي يتل شبابيته. يا بن جريد عداك العيب قبل الملام، انت كفو والكفو للطيب ماهيته. يا مشاري الطيب والخوه علو السلام، والضلع ما تذيب في طرف حيته. لكن رجلك بدت لبالفخر والمقام، دفعت دمك طناخه يم ماليته. وانا خويك لي طر الغطا واللثام، من ينتخي بالجذع يبشر بماريته. مبروك حفلك لو اخر ما يقال السلام، سلمت تسليمة المقبل بعانيته. مبروك حفلك لو اخر ما يقال السلام، سلمت تسليمة المقبل بعانيته. سلمت تسليمة المقبل بعانيته. يا مشاري يا مشاري يا مشاري، كان تبغى الصدق اسمع القصيدة، والله اني لجل حفلك جيت ساري. يا حفيد العز يا القرم الوليدة، يا حفيد العز يا القرم الوليدة. يا مشاري يا مشاري يا مشاري، كان تبغى الصدق اسمع القصيدة، والله اني لجل حفلك جيت ساري. يا حفيد العز يا القرم الوليدة، من يقدم طيب يلقى له موالي، وانت يا المحسن مواقيفك فريدة، وانت يا المحسن مواقيفك فريدة. اشهد انك عزل الوقفة تغالي، يا حفيد اللي فعايلهم جيدة، عوني اذا جات للفزعة طوالي، صيتهم واضح بديوان وجريدة. لو مدحت الوفا ليل ونهاري، ما بكفي مدحهم لو كنت ازيده، ما بكفي مدحهم لو كنت ازيده. جاش راسي في حفلي بالغداري، كنت اغني بالمواويل العديدة، حربي اللي ناركم قبل الشراري، الحرارة اللي فعايلكم سديدة، عزوتي ما هي تغير بالمساري، ينشد التاريخ يعطيك الأكيدة، ينشد التاريخ يعطيك الأكيدة. يا مشاري يا مشاري يا مشاري، كان تبغى الصدق اسمع القصيدة، والله اني لجل حفلك جيت ساري. يا حفيد العز يا القرم الوليدة، من يقدم طيب يلقى له موالي، وانت يا المحسن مواقيفك فريدة، وانت يا المحسن مواقيفك فريدة. اشهد انك عزل الوقفة تغالي، يا حفيد اللي فعايلهم جيدة، عوني اذا جات للفزعة طوالي، صيتهم واضح بديوان وجريدة. لو يا هاجسي بعد السنا والمساري، جمل بحفلة لدعون المواهب، مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، على الازمة اللي يقف مواقف الوفا للمواجب. للضيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب الضيوف التراحيب. افرح فرحكم واتشرف واماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليال الغياهيب. وعدات وابل مليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي. واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب تنبريح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. ترحيب تنبريح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. يا هاجسي بعد السلا والمساري، جمل بحفلة لدعون المواهب. مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب. لصرت من دون الرفيق انتحاري، كيف اتعذر لزهمني على الطيب، كيف اتعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجب ضاري، اقف مواقف الوفا للمواجب. للضيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب الضيوف التراحيب. افرح فرحكم واتشرف واماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليال الغياهيب. وعدات وابل مليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي. واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب تنبريح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. ترحيب تنبريح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. يا هاجسي بعد السلا والمساري، جمل بحفلة لدعون المواهب. مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب. لصرت من دون الرفيق انتحاري، كيف اتعذر لزهمني على الطيب، كيف اتعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجب ضاري، اقف مواقف الوفا للمواجب. للضيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب الضيوف التراحيب. افرح فرحكم واتشرف واماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليال الغياهيب. وعدات وابل مليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي. واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب تنبريح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. ترحيب تنبريح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيب، تساقل اللي حضر الحفل توجيب. يا هاجسي بعد السلا والمساري، جمل بحفلة لدعون المواهب. مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب. لصرت من دون الرفيق انتحاري، كيف اتعذر لزهمني على الطيب، كيف اتعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجب ضاري، اقف مواقف الوفا للمواجب. للضيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب. وتشرف واماني، وكرر الترحيب باسم المعازيم، وكرر الترحيب باسم المعازيم. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليال الغياهيب، وعدات وابل من ليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي، واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب برياح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيه، ترحيب برياح عود الزماري، تساقل اللي حضر الحفل توجيه، تساقل اللي حضر الحفل توجيه. يا هاجسي بعد السنا والمساري، جمل بحفل الأدعون المواهي، مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب، لصت من دون الرفيق انتحاري، كيف اتعذر لزهمني على الطيب، كيف اتعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجب ضاري، أقف مواقف الوفا للمواجب، لطيف واجب في صحيح البخاري، وهو المواجب الضيوف التراحيب. أفرح فرحكم وتشرف وأماري، وكرر الترحيب باسم المعازيم، وكرر الترحيب باسم المعازيم. يا مرحبا عد النجوم السواري، زينة سماهم بالليال الغياهيب، وعدات وابل من ليات الخباري، مسيلات الاودية ولا داعي، واهل العدد ما حركنا الذواري، باخر حساب الشط خضر النباني، باخر حساب الشط خضر النباني. ترحيب برياح. بسم الله نبتدي، وبكتابه نقتدي، وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم نهتدي. الحمد لله على نعمه التي لا تعد، والشكر على إحسانه الذي لا يحد. الحمد لله اللطيف المنان، الغني القوي السلطان، الحليم الرحيم الرحمن. الحمد لله الذي تعاظم ملكوته فاقتدر، وتعالى جبروته فقهر، وأعز من شاء ونصر، وأنزل في محكم الآيات والسور. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. ثم الصلاة والسلام على خير رسول ونبي اختاره الله من أصل عربي قرشي، مبينا ومرغبا في الزواج، وحث عليه وأوصى بالتسهيل فيه. يا رب صل على النبي محمد، ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. يا رب صل على النبي محمد، ما غردت في الأيك سابعة الربا. يا رب صل على النبي محمد، ما كوكب في الجو قابل كوكبا. عليه وعلى آله الأطهار الكرام أفضل صلاة وأزكى سلام. خيرك يا رب بنا عم، وفضلك علينا تم. حفلنا المبارك، حضورنا الكريم في ليلة بهية ومساء جميل، لكم منه ألف تحية في منطقة القصيم المعطاء، وعطر الورد والمسك شذا. من هنا من قصر ابن عقيل في قاعة أنتم أنسها وعبير فرحها. أيها الحفل البهي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلاما مثل عرف المسك طيبا، وحسنا مثل أزهار الرياض. سلاما ينتشي فرحا ويهتز طربا بهذا الجمع الكريم في هذا العرس الجميل. سلاما مبدأه التقدير والتبجيل والحب والوفاء والتقدير. بهذه الوجوه المشرقة التي أنارت المكان وأسعدت أهل المكان، فحياكم الله تحية حب وإجلال، أحلى من طيب الماء الزلال، تحية أزكى من عبير الخزامى ومن أريج الفل والكادي، تحية تضيء الدروب وتبعث الحب في القلوب، تحية نقدمها لكم باسم الشيخ جريد بن شحاد العوني وإخوانه، وباسم فارس هذه الليلة الأستاذ مشاري بن جريد شحاد العوني. فنقول للجميع: أهلا بكم وسهلا بطلتكم وحبا بقدومكم. نزلتم عند أهل وقربة، وعلت بمجلسكم الرتبة، وطابت بكم الدار والصحبة. تحية ملؤها المحبة والوئام، معطرة بالمجد والتقدير، ابتهاجا بهذا الحضور الكريم الذي تجلت فيه أعظم صور التلاحم والترابط. نقدم لكم من هذا الحفل الخطابي المبارك عبارات التهاني والتبريكات لفارس هذه الليلة على إتمام دينه المتمثل بهذا الزواج المبارك الميمون. فأنت بهذه الليلة بدر تمامها وواسطة عقدها ونظامها وبلبلها المغرد ومطربها المنشد. هنا من أجله اجتمعنا لنقول له: الفرح فرحك والسرور سرورك. نهدي لك تحيات مباركات طابت معانيها وزانت مبانيها، لندعو لك جميعا بدعاء خير البرية وأزكى البشرية ومعلم الناس الخيرية صلى الله عليه وسلم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. ضيوفنا الكرام، نقف وإياكم من خلال هذا الحفل المبارك على بعض مشاعر الأحبة تجاه هذه المناسبة الجميلة من خلال هذه المشاركات والقصائد والشيلات المعبرة عن فرح بهذه المناسبة، والتي نستهلها بأعظم كلام وأفضله، كلام الله عز وجل، آيات مباركات يرتلها لكم الأخ بسام علي العوني. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. حفلنا البهي الكريم تلألأ النور والدنيا قد ابتسمت، وطاب لي عيش يحلو برؤياكم. ما أجملها من لحظات وما أحلاها من أوقات. نحن الآن مع كلمة لأصحاب حفلنا هذه الليلة يلقيها نيابة عنهم الأستاذ عبد الله راجح العوني، فليتفضل أهلا وسهلا به. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين، نبينا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، ضيوفنا الكرام، مرحبا بكم عدد ما خطته الأقلام من حروف، وبعدد ما أزهر بالأرض من زهور. مرحبا مع كل شروق شمس وغروبها، مرحبا عدد نجوم السماء اللامعة، مرحبا. ممزوجة بعطر الورد ورائحة البخور، باسم والد العريس جريد بن شحاد وإخوانه، نرحب بكم أجمل ترحيب ونقول لكم حللتم أهلا ووطأتم سهلا. شكرا لكل من لبى الدعوة من الأقارب والأصدقاء، شكرا لمن تكبد عناء السفر ومشقته. اليوم اكتمل حفلنا وفرحتنا بمقدمكم، فأهلا وسهلا بكم جميعا. أهلا بكم، حل الضياء بحلكم، والمسك عطر أرضنا والعنبر. ضيوفنا الكرام، إن من الشعر لحكمة، الشعر ديوان العرب، كان وما زال وسيبقى بريد المحبين وتواصل الغالين به، يعرف الوصف المتزن والحكمة الراسخة. الشعر هو غريزة الحب ونبع المعنى. هنا في هذه الليلة للشعر مكان وللكرم عنوان وبيان. نبقى وإياكم خلال هذه اللحظات القادمة مع كوكبة شعرية ومشاركات رائعة، فرسانها يتحدثون عن أنفسهم بشعرهم الجميل. مشاركة شعرية مع الشاعر مطرب بن دحيم العتيبي. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يا نجمة الصبح من وجهك يكش الظلام، ومسامر الليل يكتف فوق مطويته، حتى لو انه عشان الوضح يبغى ينام، وش يعذره من خاوي حرب ويبيته. يا بن جريد ما دامك تنتخي ما الظام، من ينتخي في جذع يبشر بماريته. الطيب ما ينتهي عند الرجال الحشام، عند الردي بس منتهي صلاحيته. سلام يا حرب في سنة حلول السلام، قبل وجوب الكلام وقبل برقيته. أنتم هل الخيل وأهل السيف وأهل الجهام، وهل هلا مرحبا بالضيف في جيته. مضيافكم من شيوخ القوم فيه ازدحام، مضيافكم من شيوخ القوم فيه ازدحام. يا هل هلا مرحبا بالضيف في جيته. يا ما ذبحتوا من البل والغنم للكرام، ويا ما ذبحتوا عقيد دون منقيته. ما كل حربي ذخيرة، كل حربي حزام، لقام شمن بنات الريح جنبيته. ستر لهن ستر لطار ستر العذارى، واشهب الطير حام، شاشا بنات النشامة من فروسيته. ستر الهن يوم ميراد الجماجم حطام، عند الردي بس منتهي صلاحيته. ستر الهن يوم ميراد الجماجم حطام. أنتم قبيلة فخر وأنا علي الحرام، لي لابت تفقد الرجال عفويته. هيلا خذت نجم. عليكم زود، عليكم زود. لي لابت تفقد الرجال عفويته. هيلا خذت نجد بالشلفة وحد الحسام، دواهي الترك وشيوخ العرب ميته. أنا ما ودي أحرق القصيدة عليكم، القصيدة شيلة. صحة أبدانكم وسلامتكم. حضورنا المبارك، إن كان لهذا المساء عنوان فحضوركم عنوانه. مشاركة شعرية مع الشاعر تركي بن زبن البدراني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميع. أبارك لأبو جريد الزواج وأهنيه بهالحفل المبارك والطيب، ومشاركتي هدية من ولد عمي عبد الله بن حجي البدراني لأبو جريد، ويستاهل. يقول: يا هاج سال أفكار راح الليل والباقي قليل، سر القريحة والقريحة للإعلانياتها، طرى عليه ما طرى ورهيت بالقاف الجزيل، والقاف غنى واغتنى ورها على جزلاتها، الداعي سنافي وانا عن دعوته ماني بميل، واهل الوفا نفرح اليوم من جاتنا دعواتها. الداعي سنافي وانا عن دعوته ماني بميل، واهل الوفا نفرح اليوم من جاتنا دعواتها، والطيب للطيب يقدم والوفا باعه طويل، ورد الثنا طبعها للعليا ومن عاداتها، واليوم في حفل فرق ما له وصيف ولا مثيل، صفت نوادر شرد الافكار وازكبياتها، يا ابو كله لجل قدر الذي للطيب والفزعه عميل، مشاري يجريد رعى الفزعه وصاحب ذاتها يستاهل. يا ابو جريد سلمت ويا عسى عمرك طويل، وجعل السعادة في حياتك تعتلي راياتها، جينا نبارك يا السنافي يا الاصيل ابن الاصيل، ونشاركك في فرحتك الله يديم اوقاتها، ذكرك هو اللي هاضني ورقبت بالقمه اخيل، جزر المدايح والمدايح سيرتك بصماتها، لا يا ولد من ورثك كل المراجل والجميل، جريد العوني زبون المعذله وشتاتها. لا يا ولد من ورثك كل المراجل والجميل، جريد العوني زبون المعذله وشتاتها، عود على درب المراجل ما يدور له بديل، الطيبة يسعى لها والخايبه قد فاتها. ويا عيال عون انتم هل الوقفات والسيف الصقيل، يوم الليالي قاسية وثباتها غزواتها، ما هو غريب الطيب فيكم مرد اكبر مستحيل، يا اهل المواقف لا دعت يا اهل المواقف لا دعت صولاتها وجولاتها. قلته وانا ربعي عذاب الخصم باليوم المهيل، قبيلة بالطيب بانت للعرب وقفاتها، ربعي بديرين السعد والمجد، ما عليكم زود ما عليكم زود، ربعي بدارين السعد والمجد الاقوالي دليل، اهل الفعول الماضية والحاضره ومناتها، وحنا قبيلة حرب لا منه غدا في الليل ليل، خصامنا منا جنت يوم اللقى حسراتها. ساس الكرم سم العدو طب على جرح العليل، ستر الهنوف اللي علينا رددت نخواتها، افعالنا تدرس بها الاجيال جيل تلو جيل، وامجادنا تتعب مرددها وروس رواتها، نويشي الحربي دليل القول ونقلنا دخيل، كل السموع تقر للاقوال في بصماتها. نويشي الحربي دليل القول ونقلنا دخيل، كل السموع تقر للاقوال في بصماتها، وكل القبايل بالمعارك تشهر السيف الصقيل، ما نهضم حقوق الرجال اللي لها قالاتها، وصلوا على محمد رسول الله والهادى الجليل اللي بنوره يخرج اهل الظلم من ظلماتها. وسلامتكم واعذروني على القصور. ما أجمل هذا المساء وطلته والفرح يهلو بمهجته. مشاركة شعرية مع الشاعر غلاب بن دخيل الحيسوني. مساكم الله بالخير جميع. ألف مبروك يا أبو جريد، الله يوفقنا وياك إن شاء الله. يقول الجميل اللي يقدم عند راعين الجميل لا تندم له ولا تستنكره، مثل شعري فيك يا الكف والأصيل، أشهد إني بكتبه وأشهد إني بنشره، يا ذر المضيوم بالوقت الثقيل، نور ليلة يوم ليلة يسهره، بالرجل لا يزل ولا يميل، سيرته جزله وبالجود معطره، والله ان مثلك يا ابو جريد قليل، الله ينصر دين ربعك ودينك ينصره. والله ان مثلك يا ابو جريد قليل، الله ينصر دين ربعك ودينك ينصره، دعوتك هذه شرف وحضورك مضيين، كلهم حضروا عشانك هالجيه المسفرة، حرب ربعك يا مشاري مزبنة الدخيل، مفخرة في ذمتي يا عزوتي مفخرة، حرب ربعك يا مشاري مزبنة الدخيل، مفخرة في ذمتي يا حزامي مفخرة، ولا يهونون القبايل هل العلم الجزيل، واللي منهم حاضر والله إني يشكره. والختام. الله يحفظ الحكومة جيل جيل، وبيت واحد كل طيب يشعره. الردي لا تنفعه ما تلاقي بحصيل، حتى لو انه مربوعه كنكره. سلامتكم. ضيوفنا الكرام، الشوق للقياكم هل واستبشر، والحديث معكم زان وأزهر. أنتم للحفل عنوان، وللسعادة بشر واطمئنان. مشاركة شعرية مع الشاعر مبارك منير العوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك للمتزوجين، ندعي لهم التوفيق. اللهم بارك لهم في زواجهم واجعلها قرة أعينهم وارزقهم بالذرية الصالحة. ثم أني أشكر العتيبي الشكر الجزيل، ولا يغترب عليهم الوفاء، قبيلة عزيزة ولا تهون بعض القبائل، ولا تهون القبائل كلها، كل بحقه، كل ديرة بحقها من رجالها. لكن ما دام ان العتيبي جاب ابيات طيبه بقبيله حرب، انا بجيب ابيات. بارك الله فيك. عزمنا يم الجمش، عزمني طلال بن عبيد الدلبحي من أهل الجمش العتيبي من ضمن الرياجيل المعزومين. عندما انتهى الحفل أهدى علي لكزز مديله 2014، وعييت عنه ما هو جحدان المعروفة، توفير للحياة الطيبة من الرجال. بعد أسبوعين عزمت الرجال في محلي وكرمتهم، وقلت هذه الأبيات أبى أجيبها قبل المشاركة اللي بشارك بها. قال: من يصخر صعيبات القوافي، اليبدا بالقاف صانه ما يعيبه، صاغ له قاف عن المنقود صافي ما يهضم حقوق، والخالق حسيبه أشهد أن الطيب من حظ السنافي، ويبهت الرديان ودروبه صعيبة، يا طلال الطيب نلته باعترافي، يا طلال الطيب نلته باعترافي، تكسب المعروف دايم ما تهيبه، والله انك طيب بالطيب وافي، ولا تغارب منك وانت من عتيبه. تستاهلون. والله انك طيب بالطيب وافي، ولا تغارب منك وانت من عتيبه، أهل الفزعات وسع الرفافي، أهل الفزعات وسع الرفافي، الرجال اللي لهم فزعة وهيبة، من نخاهم ما يضيز ولا يخافي، جمعهم يجل الهموم ويندعي به، كل ما تذكر فعايل بالملافي، العتيبي عال ذكره وطيبه. يستاهلون، الله لا يهينكم. كل ما تذكر فعايل بالملافي، العتيبي عال ذكره وطيبه، والقبايل كلها توفي وتافي، ومن يحوش الطيب يبقى من نصيبه. بس شفت الطيب والحاصل يشافي، من طلال الدلبحي ربي يثيبه، قدم اللكزز وانا رجل عفافي، لراعي الفزعات ما احب الغليبه. قدم اللكزز وانا رجل عفافي، لراعي الفزعات ما احب الغليبه، ما تغانم مدته والصدق كافي، قدرنا للرجل ما ننظر الجيبه. ما تغانم مدته والصدق كافي، قدرنا للرجل ما ننظر الجيبه، قلتها والعلم يتي له قوافي، وتاج راسي حرب درعي واعتزيبه. قلتها والعلم يتي له قوافي، وتاج راسي حرب درعي واعتزيبه، دام ربعي حرب ما بياها خلافي، لو حملت الحمل ماني مشتقي بهالثقايل، عندهم ترجع اخفافي، وفعلهم بالمعزه ما هي معيبه ما هي غريبه. أما المشاركة اللي بشارك بها وهي مطلوبة، ما القلب تتله بين الأضلاع، عوب الطواري تتله من منابعها، كم لا يعنه جموع وفرد وانواع، ثقايل يبحل العاقل يسنعها. تواردت للضمير وجالها ساعي، أذلها بالدخول ولا يرجعها، وفكرت في وضعها ومضيت بأصبعي بعض المواضيع والله ما نشجعها. منها يضيق الحشا والفكر يرتاعي، ومخطور قلبي مع ليزه يمزعها، وافكار فكري من التفكير تنزاعي، زعت حرار هبوب الغرب زايعها. بغربية عاتية تنذر بالافجاعي، لشافها عاقل يخشى فجيعها. يا منير حن الضمير بله تناعي، عاتب النفس وافكر ورجعها. البارحة سهر والناس هجاعي، يوم كل الخلايق في مهاجعها. الناس نامت وانا في مجلسي واعي، أهدي أوضاع بأفكاري وصارعها. قمت أتذكر وقام القلب يلاعي، لوعة غصون لهيب القيض لايعها. أذكر سيوف من عليها صمت القاعي، سيوف مقافها بالعز رافعها. أذكر سيوف عليها صمت القاعي، السيوف ميقافها بالعز رافعها. مروا عليها بطيف عفت مهجاعي واصبحت روحي، مروا عليها بطيف عفت مهجاعي واصبحت روحي هواجيسي تليعها. فكرت وافكرت بالاوضاع واوضاعي، واصبحت رجلي على السجات مانعها. الشكوى لله زمان يبهت الساعي، هقيت لي هقوة واخطت مواقعها. الله يلوم الردي بالطيب ما طاعي، دايم نفسه على الهفوات طايعها. لو طبت له ما يطيب وطيبنا ضاعي، مثل الصباخ تبور بزرع زرعها. لا نصحت تريد النصح وقناعي، نطحك في كذبته واصبح يوزعها. يفرح بها اللي بنقل الهرج مذياعي، يركض مع الناس ويعبي مسامعها. صحيح بعض السوالف ما لها داعي، تثير غيظ القلوب ولا تجمعها. عز الله اني سعيت وراه ينباعي، في قمة يجهل الجاهل مطالعها. واليوم منها حليف الياس مرماعي، في حال واحوال رجوايه يطمعها. رجوى كريم لها العباد ركاعي، محصي عباده بخيص في طبايعها. رجوه بعت الهزيله بيع طماعي، ونفس ترجاه ما ربي ضيعها. والشولها احتار وفجوج الخلا وساعي، مضاق ظهر الذلول الله موسعها. لضاق بالي يزيل الغيظ مطلاعي، يمة اشعاف هوانا في مرابعها. متخالط قشعها من كل الانواع، مخضر شجرها وعشب الوسم واشعها. ناخذ بها سجت معذية الارياعي، شمال عرنان والخنفه نطالعها. ارض بها القدس تدهلها وجياعي، مطعومها جنمة تلقى الجيعة. مطبها راعي الحفار والراعي، شهب ذيابة تمغط في مرافعها. وفيها الجوازي منيسات ورتاعي، رعى الغنم ما ذعرها عن مراتعها. في عثعث مع عذاب كل زراعي، هل المزارع بعيد عن مزرعها. دلها البال ويطيب ان الاوجاعي، والطيب روح شديد الغيظ لا يعها. هذا هوايه ومحيايه ومرجاعي، بيدين رب عليها الروح بايعها. وبفتح المجال للشعار، والسلام عليكم. حضورنا الجميل المعطاء، قصيدة شعرية مع الشاعر صالح بن غانم العوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساك والله بالخير. يا هلا هلا، عدد ما تزيل هلا بالكل والجميع. الله يحييكم ويبارك بالزواج اللي جمعكم، نيابة عن عيال عمي وعن مشاري وابوه. الحفل حفلنا، ونرحب بالاقراب والاجناب، ونتشرف بشوفه. اتصل علي اولا اهني مشاري واتمنى له التوفيق وابارك له، واهني جريد بن شحاد العوني في هذا الاحتفال والجمع، ولولا غلاه ما شرفوا الرياجيل. اتصل علي مشاري قبل عدة أسابيع وقال يا أبو رايد نبي قصيدة تكون ترحيبية بالرجال اللي يستاهلونها، ولا على مشاري غالي. القصيدة اللي ما يخذ ممشاري وشرواه بس عوات ما لنا فيه، ولكن الله يجملني مع الرفيق لأنه مجملني دايم. يا هاجسي عقب السرى والمساري، جمل بحفل أولاد عون المواهيب. مبروك يا مشاري ويا ابو مشاري، عاللازم اللي مثل شرواك ما غيب. لا صرت من دون الرفيج انتحاري، كيف تعذر لزهمني على الطيب. لا صرت من دون الرفيج انتحاري، كيف تعذر لزهمني على الطيب. على التحفي والمواجيب ضاري، أقف مواجيب الوفا للمواجيب. ما عليكم زود. على التحفي والمواجيب ضاري، أقف مواقيف الوفا للمواجيب. وللضيف واجب في صحيح البخاري، وأول مواجيب الضيوف التراحيب. وافرح للضيف واجب في صحيح البخاري، وأول مواجيب الضيوف التراحيب. افرح فرحكم وتشرف وماري، وكرر الترحيب باسم المعازيب. يا مرحبا عد نجوم السواري، زينة سماهن بالليال الغياهيب. واعداد وابن مليات الخباري، اعداد وابن مليات الخباري. ومسيلات الاوديه ولا داعيب، وهلا عدد ما حركن الذواري. باخر حساب الشبط خضر النبانيب، ترحيبتن برياح عود الزماري. تنساق للي حاضر الحفل توجيب. أما القصيدة هذه يقول فيها يا من فزعت النوح ومن اتبع نوح، واهلك غضبك مخالفين النصيحة. يلي حفظ تزكى البراهين باللوح، اللي منابيع الفصاحة فصيحه. ما شوف لي من دون رجواك مصلوح بحماك. عن رجوى نفوس الشحيحة وعنا الحسد والظلم والكبر والجوح، نفس الربن فيها ما هي مستريحة. عن الحسد والكبر والظلم والجوح، نفس الربن فيها ما هي مستريحة. وحلو النبلي بين مادح وممدوح، يالله تاقى عثرته عن مطيحه. قامت تجي وتروح لو ما لها روح، وجسم بلي روح عزه ضريحه. يلي تقول وحيت انا وحيت، وانت وح انسان ودك بالعلوم الصحيحه. افخر وماري بالسوالم ومسروح، وازعل لهم ويهيج جم القريحه. افخر وماري بالسوالم ومسروح، وازعلهم ويهج جم القريحه. وعن منهج بنظار الاخيار ملموح، يقصر مدى ذم الفقيه. ومديحه دونه يزف هزل النبجد ومزوح، علم عليه من المنابيع ليحه. منا وفينا ما يجي نوب ويروح، ما هو نظام البرمجه والشريحه. يبدي المن يبدي بهالحقد، يبدي المن يبدي بهالحقد منضوح. يصلح حماس الحاقدين ويزيحه. ريح عويد انت مو حد لي موح، لحياض شري وزعفرانه وشيحه. ولحياض غيرك لا تشوح الردى شوح، مكروه ولا حار من تستبيحه. ما انته على تسل الحوم الاجواد مسموح، ما حرم الرحمن ما حد مبيحه. ما حرم الرحمن ما حد مبيحه. وان قمت تخطي والخطأ عنك مدموح، معفي مع المتردية والنطيحة. وسلامتكم. حفلنا الغالي ما زال للشعر مكان، قصيدة شعرية مع الشاعر عادل بن مناور العوني. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يحيي الحاكم عند من دعاك. أقول لأخوي مشاري بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. يا هجوسي على قب المهارة الأصايل، يا هجوسي على قب المهارة الأصايل، دام للشعر والشعار منبر وساحة، اردنا العد ميراد القطا للثمايل لين تروى القريحة، من صفاوة قراحه والمواهب تعدد بين روس الحمايل. يلا انك توفقني القول الصراحة، من بغى الكايدة ينطح لهيب القوايل، ومن بغى راحته محد نشد عما راح، راس فلي مصمم مقدمه تقل مايل، ما ينافس بشكل وزود ممشى وراحة فيه من مصنعه لتقان صنعه، دلايل عاف من هوك لاند كروز وسكبت جناحه يطوي البعد طي مظرفات الرسايل، يطوي البعد طي مظرفات الرسايل، من وتلي داره في ضميره شفاحه وده بشوف ربعه. الله لا يهيك. يطوي البعد طي مظرفات الرسايل، وده من وتلي داره في ضميره شفاحه وده بشوف ربعه، لكن البعد حايل والزمن صار ضده لين عمق اجراحه، صمموها الخواجه متقنين العمايل، وكل مجهود يطلع بذل ربي كفاحه، لك جزم بالفخامه فاك كل الفصايل، من عرف مركبه قرشه عليه استباحه، يم حفلة ابن عمي عريب السلايل، لازمه جعل حفله يكتمل في نجاحه. مرحبا يا هلا وعداد براق المخايل، مرحبا يا هلا وعداد براق المخايل، وعد ما جنح ليل الكون دف صباحه، في ضيوف لفتنا من جميع القبايل، قدرهم مرحبا من طيب راس وسماحه، بين عود ازرق والكيف يقفاه حايل، يا عسى الكل بالدنيا اتعمر افراحه. سلامتك. أيها الحضور المبارك، هذه الليلة هي ليلة سطرها المجد للذكرى، فارسها استهل وأنار قلبه حضوركم وقدومكم. وما هذه المشاركات الشعرية المميزة إلا عربون وفاء ورمز إخاء. الشعر هو سيد المكان، وله في حفلنا ديوان. مشاركة شعرية مع الشاعر عبد المجيد بن عبد الرحمن الشدادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير ما يقال للعريس اللهم بارك له وبارك عليه واجمع بينهم بكل خير. المقام أكبر من المقال، لكن سامحوني على قصوري الرب. أقول يا هاجسي سطر من القاف قافية، ووزن معاها لحن من أعذب الحاني في ليلة السبت والدعوة عمومية. يا مرحبا يا هلا بالضيف والعاني في ليلة السبت والدعوة عمومية. يا مرحبا يا هلا بالضيف والعاني في حفل من هو الفعل الزين من زيه، مشار يلي الكسب الزين عجلاني. في حفل من هو الفعل الزين من زيه، مشار يلي الكسب الطيب عجلاني. من لابتن بالملاقة تنطح الهية، في مقدم الخيل دايم ما هو مداني. من لابتن بالملاقة تنطح الهية، في مقدم الخيل دايم ما هو مداني. يا لا دعون الفخر يمنى وشرقية، في مزارق الطيب دايم دوم سبقاني. ألا دعون الفخر يمنى وشرقية، في مزارق الطيب دايم دوم سبقاني. مبروك عرسك ونارك دايم حية، يا من خذيت الوفا مقسوم فسقاني. مبروك عرسك ونارك دايما حية، يا من خذيت الوفا مقسوم فسقاني. مشاعر بالوفا والصدق مبنية، واكيد فعل الوفا ما يروح مجاني. تلقاه عند الذي يقدر الشيء الشر والمعازيب. طيب وجداني. قلته وانا بنصوت والسحب واسميه. ما عليكم زود. قلته وانا بنصوت والسحب واسميه، العز منبع لنا من ترث جداني. تمت وهذا سلام ومني تحيه، مبروك عزك يا طير العز حوراني. في هذا الحفل الجميل لا بد من تكريم وشكر وعرفان. شكرا لمن حضر وتعنى طول الطريق، شكرا لفرسان حفلنا من شعراء ومنشدين. دقائق معدودة نقف معكم لتكريم شعرائنا باسم أبناء الشيخ شحاد رحمه الله. يتفضل الشيخ جريد العوني بتقديم هدايا تكريمية لشعرائنا. الشاعر مطرب دحيم العتيبي. الشاعر مبارك منير العوني. الشاعر تركي بن زبن البدراني. الشاعر صالح بن غانم العوني. الشاعر عادل مناور العوني. الشاعر غلاب بن تخيل الحيسوني. الشاعر عبد المجيد بن عبد الرحمن الشدادي. الشيلات الشعبية لها وقع في نفوس عشاقها، ولها طربا في آذان سماعها، لها ميزة الصوت الرنان وبديع الصوت والألحان. الشيلات الشعبية جمهورها فاق الوصف وعشقها القاصي والداني، بها تحلى الأوقات وتزدان بها الحفلات. لحفلنا هذا المساء ميزة رائعة مع الشيلات المبدعة والأصوات الشادية، شيلة جميلة كجمال حفلنا مع أولى الشيلات ومع كلمات الشاعر غلاب بن تخيل الحربي، أداء المنشد نايف الغربي. أوبريت زواج الشاب مشاري جريد الحربي، كلمات الشاعر غلاب دخيل الحربي، أداء المنشد نايف الغربي. يا مشاري يا مشاري يا مشاري، كان تبغى الصدق اسمع القصيدة، والله اني لجل حفلك جيت ساري، يا حفيد العز يا القرم الوليدة، يا حفيد العز يا القرم الوليدة. يا مشاري يا مشاري يا مشاري، كان تبغى الصدق اسمع القصيدة، والله اني لجل حفلك جيت ساري، يا حفيد العز يا القرم الوليدة، من يقدم طيب يلقى له موالي، وانت يا المحسن مواقفك فريدة، وانت يا المحسن مواقفك فريدة، اشهد انك عزنا الوقفة تضاري. مشاري يا مشاري يا مشاري، كان تبغى الصدق اسمع القصيدة. والله اني لاجل حفلك جيت ساري، يا حفيد العز يا القرم الوليدة. من يقدم طيب يلقى له مواري، وانت يا المحسن مواقفك فريدة، وانت يا المحسن مواقفك فريدة. اشهد انك عزم الوقفة تضاري، يا حفيد اللي فعايلهم جيدة. عوني اذا جات للفزعة طواري، صيتهم واضح بديوان وجريدة. لو مدحت الوفا ليل ونهاري، ما بكفي مدحهم لو كنت ازيده، ما بكفي مدحهم لو كنت ازيده. شاش راسي في حفل ذيب الغداري، قمت اغني بالمواويل العديدة. حربي اللي ناركم قبل الشراري، يا الحرارة اللي فعايلكم سديدة. عزوتي ما هي تغير بالمساري، يرشد التاريخ يعطيك الأكيدة، يرشد التاريخ يعطيك الأكيدة. عزوتي ما هي تغير بالمساري، يرشد التاريخ يعطيك الأكيدة، يرشد التاريخ يعطيك الأكيدة. يا نجمة الصبح من وجهك يكش الظلام، ومسامر الليل يكتب فوق مطويته. يا نجمة الصبح من وجهك يكش الظلام، ومسامر الليل يكتب فوق مطويته. حتى لو انه عشان الوضح يبغى ينام، وش يدره من اخاوي حرب ويبيته. يا بن جريد ما دامك تنتخي ما تضع، من ينتخي في جذع يبشر بماريته. الحمل صفصاف ريشه مثل ريش النعام، ميل عقالك على شماغ طاقيته. الطيب ما ينتهي عند الرجال الحشام، عند الردي بس منتهي صلاحيته. سلام يا حرب في سنة حلول السلام، قبل وجوب الكلام وقبل برقيته. انتم هل الخيل واهل السيف واهل الجهام، واهل هلا مرحبا بالضيف في جايته. مضيافكم من شيوخ القوم فيه ازدحام، ريف لضيفان وريف لطرقيته. يا ما ذبحتوا من البل والغنم للكرام، يا ما ذبحتوا عقيد دون منقيته. ما كل حربي ذخيرة كل حربي حزام، لقى مشمان بنات الريح جنبيته. لطار ستر العذارى واشهب الطير حام، شاشم بنات النشامة من فروسيته. ستر له اليوم ميراد الجماجم حطام، لا جنب الشيخ عن ربع وجاهيته. انقيل مجنون حرب عيش عكس النظام، ان كان جن السطر يا طيب جنيته. انتم قبيلة فخر وانا علي الحرام، للابت تفقد الرجال عفويته. هيلا خذت نجد بالشلفة وحد الحسام، خيالة البوش ودهات ورجليته. قدامهم كل حر يصير مثل الحمام، ينسى طناخات بني عمه وشخصيته. نجد العذية على صدر العتيبي وانسام، لو ينتحر دونها من ضمن حقيته. فيها الجنايز نطل قدام نطل العظام، دواهي الترك وشيوخ العرب ميته. اظفر بحلف القبايل وافتخر بالكلام، والحرب يعتيبي يتل شبابيته. يا بن جريد عداك العيب قبل الملام، انت كفو والكفو للطيب ماهيته. يا مشاري الطيب والخوه علو السلام، والضلع ما تذيب في طرف حيته. لكن رجلك بدت لب الفخر والمقام، دفعت دمك طناخه يم ماليته. وانا خويك لي طر الغطا واللثام، من ينتخي بالجد. الجذع يبشر بماريته. مبروك حفلك لو آخر ما يقال السلام، سلمت تسليمة المقبل بعانيته. مبروك حفلك لو آخر ما يقال السلام، سلمت تسليمة المقبل بعانيته. سلمت تسليمة المقبل بعانيته. وعلى آله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مشاري يا مشاري.